وقفت ببابك يا خالقي، أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي. يسوق العباد إليك الهدى وذنبي إلى بابكم سائقي. أتيت وما لسوى بابكم طريحا أناجيك يا خالقي. ذنوبي أشكو وما غيرها أقض منامي من مقلتي. أعاتب نفسي أما هزها بكاء الأحبة في سكرتي. أما هزها الموت يأتي غدا وما في كتاب سوى غفلتي. أما هزها من فراش الثرى ظلام تزيد به وحشتي. ندمت فجئت لكم تائبا تسابق لي بالأسى حسرتي. أتيت وما لسوى بابكم فإن تطردني فوا ضيعتي. إلهي أتيت بصدق الحنين يناجيك بالتوب قلب حزين. إلهي أتيتك في أضلعي إلى ساحة العفو شوق دفين. إلهي أتيت لكم تائبا فألحق طريحك في التائبين. أعنه على نفسه والهوى فإن لم تعنه فمن ذا يعين. أتيت وما لسوى بابكم فرحماك يا رب بالمذنبين. أبوح إليك وأشكو إليك حنانيك يا رب إن إليك. أبوح إليك بما قد مضى وأطرح قلبي بين يديك. خطايا الخطايا ودرب الهوى وما كان تخفى دروبي عليك. تراني فتمهلني منة وتستر سود الخفايا لديك. أتيت وما لسوى بابكم ولا ملتجى منك إلا إليك. إلهي من لي إذا هادني بجمع الخلائق يوم الوعيد. إذا أحرقت ناركم أهلها ونادت أيا رب هل من مزيد. إذا كل نفس أتت معها إلى ربها سائق وشهيد. وجئتك بالذنب أسعى به مخف الموازين عبدا عنيد. إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوصدوا بابهم وما لسواك إله العبيد.